بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. الحمد لله رب العالمين، حسبنا الخالق من المخلوقين، حسبنا الناصر من المنصورين، والصلاة والسلام على رسوله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، إن المسلم يعيش في هذه الدنيا لعقيدته التوحيد والرسالة، وخلق الإنسان لعبادة الرحمن ومعرفته فحسب. قال جل جلاله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أي ليعرفوني. فيا عباد الله، إن هذه الدنيا وما فيها خلقت لكم، وإنكم خلقتم للآخرة. أخبر سبحانه: هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. فهذا نبي الله موسى عليه السلام سخر له البحر، ونبي الله إبراهيم عليه السلام سخر له النار، ونبي الله داود عليه السلام سخر له الجبال والحديد، كما سخر الرياح والشياطين والجن لسليمان عليه السلام. حتى إنه تعالى سخر لكل نبي كذا وكذا، وسخر للنبي المصطفى صلى الله عليه وسلم بحر السماوات والأرض، وسخر له كل شيء في هذا الكون. الله أكبر. وفي الحديث الطويل لما اقترف آدم عليه السلام الخطيئة استغفر ربه بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما رآه مكتوبا على قوائم العرش: لا إله إلا الله محمد رسول الله. فغفر له سبحانه. قال جل جلاله: ولولا محمد لما خلقتك. أخرجه الإمام البيهقي والحاكم والطبراني رحمهم الله. أمة الإسلام والقرآن، الله خالقنا، الله رازقنا، وهو الرزاق ذو القوة المتين. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض، وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. فاشكروا فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. إن تشكروا يرضه لكم. نسأل الله التوفيق. أمة الإسلام، قال الله عز وجل: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. فالمراد من الأرض هي الأرض المقدسة، بيت المقدس عند البعض. يرثها الصالحون، بدليل قوله تعالى: وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. ثم في آخر الزمان يورثها أمة محمد صلى الله عليه وسلم عند نزول عيسى ابن مريم عليه السلام. ففي الحديث: إذا كانت البلاد إذ ذاك حربا فإن لم تصلوا في البيت المقدس فبعثوا بزيت يسرج في قناديله. الله أكبر. اللهم أنت القوي، اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. يا الله أنت الغني ونحن الفقراء. يا من قال: ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. اللهم ارحمنا
وارحم أهل غزة، وارحم أهل غزة يا ذا القوة والعزة. اللهم ارحم عبادك المظلومين في أرض فلسطين. اللهم افتح لهم فتحا قريبا، اللهم افتح لهم فتحا قريبا، واجعل لهم مخرجا يسيرا، وارحمهم وأرضهم وارض عنهم. آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن نهج نهجه. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، قال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وعلماء أمته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وطلحة في الجنة، والزبير في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وسعيد بن زيد في الجنة، وسعد بن أبي وقاص في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. رواه الإمام الترمذي رحمه الله. اللهم اغفر لنا معهم، اللهم ارض عنا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا ورحمهما، كن لأهل غزة عونا وناصرا، حافظا ومجيرا. اللهم ارحم شهداءهم، واشف جرحاهم، وعاف مبتلاهم يا ذا القوة والعزة. اللهم أرنا وأهل غزة عجائب قدرتك في الظالمين الغاصبين المفسدين الذين قد ملأوا الأرض فسادا، وملأوها ظلما وبغيا وعدوانا وحسدا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اقتلهم بددا، اللهم اقتلهم بددا، وأحصهم عددا، ولا تبق منهم أحدا. يا رب يا رب يا رب، انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصرنا على القوم الكافرين المعتدين في أرض فلسطين وفي كل مكان وحين يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ الحرمين الشريفين والمسجد الأقصى، اللهم زدها تعظيما وتكريما وتشريفا. اللهم حرر الأقصى من الغاصبين اليهود الصهيوني المعتدين. اللهم ردنا إلى دينك، ردنا إلى قرآنك، ردنا إلى شرعة نبيك ردا جميلا، ردا جميلا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، وكن بنا رؤوفا ورحيما، ولا تجعلنا من القانطين. اللهم حرر الأقصى من الغاصبين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولأولادنا ولأصدقائنا ولأعزتنا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق ومن وإحسان علينا. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء
ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.